الفود بلوجرز في منهم انواع كتير، في منهم اللي صفحته عباره عن اعلانات، ودول نقدر نقول عليهم انفلونسرز، ودول اللي بيجربوا مطاعم بس بطلب المطعم نفسه زي مزاجنجي وعدنان وناس تانية برضه. والناس دول بتبقى صفحاتهم عباره عن اعلانات للمطاعم، مش تجربه حقيقيه كتجربه ان هم لو الاكل وحش يقول لك الاكل دي وحش. ما تلاقيهمش بيقولوا على الاكل وحش ليه؟ لان اصلا مستحيل ينزل لهم الاكل وحش. الشيف بيبقى عارف ان في ناس جايه تصور النهارده، فبيحاول بكل الطرق ان يخلي الاكل حلو عشان تبقى اقرب للواقعيه. فده نوع من انواع الريفيوز، انا بسميه الريفيو الاعلاناتي، ودول اللي اسمهم بلوجرز. لكن بقى في بقى الفود ريفيورز اللي بيعملوا ريفيو، اللي بيجيب الاكل من غير المطعم ما يعرف انه بيعمل ريفيو، ويجرب الاكل بطبيعته ويقول رايه بكل صراحه. زي مين؟ منعش وعمرو شريف، وحديثا اضرب مع سري اللي عملنا عنه حلقه بقى قبل كده. شفت جبتها لك منين؟ ماركتنج الحلقات ده اسهل حاجه عندي. المهم زي عمرو شريف اللي بيعمل ريفيو، المفروض اسمه ريفيو مش انفلونسر، وده ما يمنعش انه ممكن يعمل اعلان، لا عادي ممكن يعملوا اعلان، بس مش ده التايتل بتاعه.